بص بقى استنى انت يا عم مش دلوقتي اكلم الناس الاول. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عاملين ايه يا جماعه؟ زي ما عودناكم كل يوم جديد مسوش الدرجات واللايكات والحركات، عايز الفيديو ده يوصل لاكبر عدد من الناس زي ما قلنا قبل كده. شعرنا احنا النهارده ان شاء الله احلى 100 مليون صباح على كل الناس وكل حبايبنا وكل الناس المشتركه عندنا وكل الناس اللي مش مشتركه عندنا. قبل ما تتفرج على الفيديو دوت زي ما جينا قلنا اعمل اشتراك واعمل لايك او شير. يلا بينا ان شاء الله النهارده مطلعين ده كام ست شهور يا دوبك اشتغلنا معاه شويه. الكلب بيشتغل اهو. الكلب زي دوت من واحد جاي اشتغل معاه بكرباج بخشب والكلام ده، لا كل اللي انا بعمله مع كلب زي دوت او كلب لسه جاي جديد بشتغل معاه بالايد بس، ولازم احسس الكلب اللي انا بخاف منه، لازم الرهبه بتاعت الخوف عشان الكلب يشتغل كويس. فبشتغل بعد كده بقماشه، بشتغل بعد كده مثلا بخشب او عليها القماشه زي ما احنا جينا قلنا قبل كده. وعندنا الكلب طبعا مالينو بنطلعوه برضه. طبعا احنا بنجيب كلب نتربط وسط كام كلب لما نيجي نشغلوه عشان الكلب ياخد الجراءه ويتشجع ويشتغل. طبعا النهارده هنشغله الكلب ده شويه مع الكلب المالينو مع الكلبين الولف كلب البولي. دول هنشغلوهم باهتمامات عشان دول كلاب فيها شراسه ما شاء الله، واحنا شغالين معاها شراسه والكلاب ما بتتلمسش. هنشتغل معاهم بقى بالكمامه ونوري لك ازاي اللي انت تقعد لازم تنرفز الكلب وتضايقه عشان الكلب يشتغل ومحدش يلمسه غريب غير صاحبه بس. الكلب يبقى عنده قابليه اللي هو يشتغل على اي حد يجي يلمسه يشتغل على طول من غير ما انا اقول له اشتغل، محدش يلمسه، محدش يطبطب عليه، محدش يجي جنب الكلب بتاعي خالص. يلا بينا عشان نبتدي. طبعا هنا بقى هنخلي عمر يتنطط قدام الكلب بايده بس. لازم يخلي الكلب اللي انا خايف منه لازم ارهبه عشان الكلب يبتدي يشتغل ويرمي نفسه ويشد نفسه. طبعا كل ده عشان يجي يشتغل بنشغل كلب قدامه الاول. الكلب بيشتغل تمام 100 100، هو بيبتدي يتعلم. يلا بينا عمر. شايف كده الكلب بص بيعمل ايه؟ اتعلم. إيه كلب المالينو اهو اشتغل اهو زي ما انت شايف. اه امسك امسك. ايوه كده ما يلمسكش. يلا يلا هنا اهو امسك يلا. ايوه كده قاعده قاعده قاعده. شاطر شاطر. ايوه كده ايوه كده قاعده قاعده. يلا بينا امسك يلا امسك يلا. ايوه كده قاعده قاعده. يلا احسن احسن. يلا امسك يلا امسك يلا امسك يلا. امسك يلا امسك يلا. اديله بقى عشان يمسك اهو. امسك يلا امسك يلا امسك يلا. سيبه سيب امسك يلا امسك يلا. ايوه كده ايوه كده ايوه كده قاعده. امسك يلا امسك يلا امسك يلا قاعده قاعده. سيبه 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 ما تدوش اهميه، خش على اللي وراه. امسك يلا يلا امسك. ايوه
كده ايوه كده جدع جدع جدع. يلا خش على كاسه يا رب انا هصور. مش كلام بس بس بالراحه عليه بالراحه عليه بس بالراحه. مشكلة كاسه ما شاء الله بيرمي نفسه كلب نفسه قصير عشان كده جايب له المشايه دي هنشوفه كده هيعمل ايه عليها. بص ليه شغال على المشايه. امسك يلا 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 امسك. لازم تحسس الكلب بخوف الخوف لازم ايه اهو زي ما انت شايف كده اهو صوتك معاه صوتك ايوه كده جدع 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 احسن احسن. طب لما تيجي بقى تشغل كلب كده اهو ما تخليش تمام. لما تيجي تشغل كلب كده اهو ما تخليش المهاجم هو اللي يشد منه البتاعه. انت تيجي تطبطب على الكلب جدع جدع وتاخدها بس جدع عشان هو لما يجي يشتغل ما يتعودش اللي مثلا حد يرمي له حاجه هيحرسها وبعد كده يروح ايه شاددها منه يبقى الكلب كده عمل ايه ما عملش اي حاجه. لا لازم المهاجم ما يشدش اللي قماشه او اللي هو الحاجه اللي حطها له. يلا بينا احسن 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 ايوه كده جدع جدع جدع. طبعا الكلب المالينو بيشتغل ولكن يشتغل ويلزق في الحيطه ويشتغل زي ما انت شايف جدع جدع. امسك يلا امسك يلا امسك يلا امسك يلا امسك يلا. ايوه ايدك من فوق بقى ايوه من فوق كده ايوه كده اهو ايوه كده ايوه كده شده بسيطه ايوه كده بقى ايوه كده. امسك يلا. ما ينفعش كلب زي دوت اجي اشغله بقى بخشبه بكرباج بالكلام ده الكلب هيخاف. لا انا لازم اشتغل معاه كده اهو الاول احسس الكلب اللي هو الكلب ما شاء الله عليه بطل اسد وبالنسبه له المهاجم عباره عن فريسه غزاله. اشتغل يا غزاله احسن احسن ايوه ايوه يمين وشمال ها يلا خليه يمسك ايوه كده خليه يمسك خليك معايا ايوه كده ايوه كده جدع ايوه كده جدع احسن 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 ايوه كده معايا ايوه كده ايوه كده معايا ايوه كده جدع احسن احسن. طبعا هنا بتعمل ايه بتشجع الكلب عشان يفضل ايه خش كده على مش عارف اسمه نسيت اوعى عليه نوع كان عاجبك من وراه. مسكه مسكه جدع. بص انت لما بتسيب الكلب بيعمل ايه يبتدي يشتغل اهو اهو اوبا جميله قوي دي مش عارف بقى جت ولا ما جاتش. واحدة كمان كده أو ممكن خليه يعضك لو جيت اتعديت هتبقى جامدة. طبعا المشاية ديت جايبينها عشان الكلب اللي بيبقى نفسه قصير مش عارفين بقى هل الكلب هيمشي عليها ولا هيخاف. طبعا أنا جيت قلت الكلب طبعا راح واخد بعضه وطالع إيه عمر ما شاء الله يعني. امسك يا ليون امسك يا عضة على رجله عشان هنا
بمعنى هنا احنا بنديله بقى ايه البوصة عشان يلاقيها خفيفة فيسيبها ويخش ايه على حاجة تانية، لان زي ما انت عارفين الكلب بنحاول معاه اللي احنا ايه امسك يلا امسك يا كاجو فوق امسك يلا امسك يا كاجو اي حاجة لقاها على بقه عايز يشوفها على طول. طبعا ده بوس ها، طبعا عمره ما هيوجع الكلب، ده بنحبه نشتغل بيه عشان الكلب ما يتوجعش. سيبها على طول سيبها وامسك التانية عشان يبتدي عشان يبدل. ايوه كده سيبها ايوه كده امسك ايوه كده اهو شفت ايه ايه اسم الله شفت البوسة دخلت في صباعه ما شاء الله ما شاء الله. انا عايزة بس اشهدكم بس اهو ما شاء الله اشتغل شوية تعب دخل نام. اه لا واو يا لهوي وريني كده التعويرة هاخد المصل وريني حبيبي اصلا هو ما لمسكش يا بابا دي البوصة انت هتمثل واو يلا بابا يلا بابا ربنا يهديك يلا نسيتنا كنا بنعمل ايه طيب دلوقتي بقى عايزين نلبسوه كمامة لا احنا صح كنا عايزين نركبوه للمشاية خلينا يا ابني بقى حرام عليك يا ابني دخل الكلب دوت تعال امسك الكلب ايه دخله يا ابني جوه اطلع على المشاية ما تجيش عليا النهارده ونرجو ان تكونوا قد استمتعتم معنا هنا يا سادتي وسادتي تنتهي حلقتنا اليوم والى اللقاء في الحلقه القادمه.